وحشتونا قوي قوي قوي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين متابعين قناة الشيف طارق وعائلته، وحلقة جديدة وفيديو جديد من القناة ومن الشيف طارق لحبايبه. وأحلى تحية لكل الفانس اللي عم يشترك بالقناة ويحط كومنت ولايك. وشكرا لكم كتير كتير على الوقفة والمساندة اللي واقفين معايا فيها بالقناة. وإن شاء الله نكون عند حسن ظنكم وأقدم لكم كل جديد. وبرضه برجع بقول لكم مرة تانية تابعوا الفيديو للآخر، لأنه أنا بوسط الحلقة في شوية تكات أو تفاصيل بالأكل أو بالمطبخ بقولها، فبدي إياكم تستفيدوا منها بشكل عام. واليوم رجعت لكم بحلقة إن شاء الله تكون حلوة وخفيفة عليكم، ونوعا ما هي مش المطبخ هي المطبخ الانترناشونال مش من الأورينتال. فاليوم إن شاء الله راح أعمل لكم دجاج بالليمون، دجاج شيكن بالليمون. فحنشوف المقادير مع بعضنا. طبعا الأول معانا فرخة الأول، فرخة كاملة. وبعدين معانا نشا للربط الصوص، ليمون، هذا الرتش تبعيت البطاطس اللي عملتها قبل هالمرة، عملت لكم اياها بالفرن. وفي عندنا هون البقعة عطرية او البودو جرنيه اللي هتحط مع الفرخة بقلب الفرن. وفي معانا البطاطس في معانا البطاطس اللي عملتها قبل هالمرة اللي عملتها بالفيديو تبعيت البلانكيت بالنعناع. هاي راح نحطها ناخدها سوتيه بشوية ملح وفلفل وبقلب مع زبدة وزيت بقلب الفرن. وراح ينزل رز أبيض معانا. وفي طبعا جزر راح ينزل بالصوص اللي مع الدجاج. ومعانا بصل ناعم للصوص. ومعانا البهارات اللي حنتبل فيها. معانا ملح معلقتين ونص تقريبا، كركم معلقتين، بهارات مشكلة معلقتين، فلفل أسود معلقتين، وفي معنا شوية قرفة يعني معلقة قرفة ومعلقة ونص زنجبيل، يعني ماكسيموم بين المعلقتين ومعلقة ونص البهارات كلها. راح نبدأ هلأ مع بعضنا ونعمل الدجاج. الدجاجة أول بسم الله ما شاء الله، هي دجاجة كبيرة راح أخليها مثل ما هي بالفرن، بس راح أول شي اضربها مشان يدخل فيها البهارات اللي حنحطها. هاي بالنسبة من ورا، وحنعمل ضربة من هون بالنسبة للورك، وضربة برضو من هون بالنسبة للورك. وهلا راح نعمل ضربة هون للصدر، واحدة من هون واحدة هيك من ديرة واحدة من هون واحدة من هون، نحط واحدة بالنص. حنعمل هلا مع بعضنا الآتي، حنجيب البهارات. طبعا البهارات كلها راح نخلطها مع بعض، نخلطها كلها مع بعض نخلطها. وحنعمل مع بعض التتبيلة أو المارينيه تبعيتها اللي هو تبع الدجاج بالليمون. طبعا هاي أكلة كتير كتير حلوة وظريفة، يعني يا ريت تجربوها. هاي أول يعني عملتها أنا كذا مرة هون بالبيت، والولاد كتير كتير انبسطوا منها. بس بقى اليوم اخترت قلت أعملها لأنه صار لي مدة ما عملت شي من المطبخ الغربي. مثل ما انكم شايفين دهنتها كلياتها، وراح ادهن كمان من جوا، حط بهارات من جوا. طبعا انا هاي الفرخة بعد ما راح تنشوى رايح فصفصها وحطها بقلب الصوص، وحنعمل الصوص مع بعض. انا عامل النشا حتشوفوها ان شاء الله. هاي دهناها كلياتها مثل ما انكم شايفين، بنفركها ندلكها مزبوط مشان تشرب التتبيلة. وانا كتير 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 مبسوط من الفانس اللي معانا على القناة وعلى التعليقات بصراحة والاشتراكات. ولا تبخلوا علينا باللايكات والاشتراك بالقناة.
ليوصلكم كل جديد. تفعلوا الجرس مشان يوصلكم كل جديد ان شاء الله من القناة. نحن هلا مثل ما انكم شايفين عملناها. راح احطها هلا بالصينية. البطاطس هي اللي عملتها تبعية البطاطس اللي هنعملها ما رميتها. راح احطها ارضية. بس بسيطة مثل ما انكم شايفين. حطيتها ارضية بس بعد اهو. وراح نحطها عليها مثل ما انكم شايفين. وبعدين راح نجيب البودو غارنيه يلي عملناه. راح نحط بصلايتين هيك من جوا مع جزرتين كمان، والباقي راح نحطه موزع على الصينية من برا مع طبعا القرفة والورق اللوري مع والحبهان اللي هو وفلفل الأسود، الهيل مع كبش القرنفل كلاتهم مع مثل ما انكم شايفين. وراح نحطها بقلب. طبعا هاي البهارات ما يعني بنقدر نحطها للمارينيه او للصوص بعد ما نخلص. وهلا مثل ما انكم شايفين حطينا لها. وبعدين راح ندهنها. بنحط لها شويه زيت من للفرخه مثل ما انكم شايفين. شويه زيت من فوق حنحطها. وبعدين ندهنها شويه فيها. وبدنا نغطيها هلا بالسيلفر. وبعدين بنحطها بالفرن مشان العظام او العظمه اللي هيطلع من الخلي تبعت الدجاج ان شاء الله حاعمله يعني حاعمله اعمل صوص منه. طلع ميه منه صوص للصوص اللي هو صوص الليمون ان شاء الله. راح نحطها هلا بالفرن من ساعة لساعة و30 دقيقة تقريبا. حطينا شوية زيت هلا بقلب الحلة ومعاها شوية زبدة مشان نعمل البصل هنعمل البصل والجزر نقلبه مع بعض. وبنفس الوقت راح شوف افتح الفرن هلا وبص على الفرخة. وراح احط لها شوية مي للفرخة. انا ما حطيت لها بالاول، قلت لها شوف بس الاول يعني كيف حتاخد الفرخة بالاول فيها لانه راح ينزل منها مي. وبعدين قلت نفتح عليها ونشوف ايه. وهي البصل والجزر مع بعضه هنقلبه هلا لانه رح ناخذ نحن زي مثل ما قلنا الدجاج الفراقه تبعت لما بعد ما بنفصفص الفرخه الصدر والوراك هناخذ العظم واللي بقلبها كله الباقه القطريه ونحط عليهم مي ونغليهم مع بعض لمده نص ساعه لناخذ منها الصوص تبعت الدجاج. وناخذ ونحط عليها الليمون ليطلع معنا يعني مزازه نوعا ما. هلا راح نفتح الفرن ونشوف نفتح الفرن ونحط لها شويه ميه للفرخه والميه. ومثل ما انكم شايفين معاكم الجزر والبصل معاكم على النار. مثل ما انكم شايفين الجزر مع البصل عملناه. ونحن هلا طلعنا الصوص من تبعية الدجاج. وراح نحط عليها المية مشان ناخذ الصوص منها لنعمل صوص الليمون او صوص تبعية الدجاج. خليه شوي على النار وبنرجع. وبعدين هاي الدجاجة طلعت من الفرن مثل ما انكم شايفين. انا يعني رايحة نيفا خليتها رايحة. انا هيك بدي اياها هلا. راح اخليها من العظم تبعتها مشان نحطها فوق الصلصة مع بعضنا. هلا راح نخليها. هلا نخليها مثل ما قلت لكم. راح نعملها بهالطريقة يعني رايحة. الله الله لكل عظم. يا الله يا الله. مشان نحط العظم كمان اللي فيها مثل ما انكم شايفين وبنطلعه
مثل ما هو الصدر، لانه بدنا نحطه بس مع بعضه. يا سلام يا سلام، الله عليك يا شيف طارق، الله على شغلك، الله على جمالك بالشغل اللي هو، يا سلام على الريحة والبهارات اللي فيها، يا سلام يا سلام يا سلام. والعظم مثل ما شفتوا، يا سلام، ليكوا العظم طالع كله، العظم طالع كله لحاله، يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. زياد ولما قاعدين مستنيين مستنيين مثل ما شايفين، يعني لحالها تطلع الدجاجة. شيل شوية الجلد وهالاشياء هاي مثل ما كنتم شايفين. مثل ما شايفين خليناها كلها للفرخة وطلعنا منها العظم، والعظم اخذته مع الباقه العطريه مثل اللي كانت موجوده مع الدجاجه، وحطيناها على النار بتغلي بالحله مشان نطبخ فيها الصوص تبعيت الدجاج الليمون والرز ان شاء الله. وهلا فيها راح اورجيكم البطاطا او البطاطس اللي طلعناها اللي عملناها. انا صفيتها من المي، انا عاملها قبل هالمره مثل ما قلت لكم باللحمه او مع البلانكيت تبع اللحمه بشويه ملح وفلفل، وخليتها بشويه على النار من فوق، وبعدين حطيتها بالفرن. يعني قلبتها تقليبتين على النار وحطيتها بالفرن. ومثل ما انكم شايفين انا لازق الايد تبعيتها بسيلفر، مشان اذا بدكم تحطوا طاسه بقلب الفرن تغطوها بس كويس منيح بالسيلفر مشان لا تحترق الايد. تخلوها مثل ما هي بالفرن، هي قدامها شوي لحد ما تستوي، عبال ما نعمل الصوص ونعمل الصلصه تبعيت والرز ان شاء الله. هلا راح نعمل مثل ما قلت لكم، راح نطبق هلا الصلصه. هلا الجزر والبصل وهي البهارات اللي حطيت فيها للفرخه، راح احط لي رشه بس بسيطه هون، وطبعا على حسب بقى لو كان بدها كمان ما في مشكله نحط لها. وهلا راح نزل الدجاج مثل ما شايفين قدامكم. يعني انا خليتها الدجاجه على النار يعني بالفرن شوي علشان انطبخت كثير مشان ياكلوها الاولاد، بس انتم خلوها سنه بسيطه ماسكه نفسها وشيلوها على ما هيكون بشويش يعني الصدر وتكون قطعه منيحه، قطعه كبيره، وبعدين حطوا واشتغلوا فيها. هلا راح نعمل راح نحط اللحمه المرقه تبعيتها او الشوربه تبعيتها. بسم الله الرحمن الرحيم. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. هاي مثل ما انكم شايفينها حطيناها، وراح نعمل الربطه تبعيتها وهي على النار. نعمل الربطه تبعيتها هي على النار. انا الاربع معالق اللي شفتوهم الكبار دوبتهم النشا، دوبتهم كويس بنص كوبايه مي، وحضيفها عليه مشان تربطوا. واخر اشي بنحط الليمون فيها، بس ما راح نحطه الليمون هلا، يعني كمان شوي راح نحطه للليمون، لانه هلا راح مثل ما انكم شايفين شكلها بيعقد، شكلها بجنن. راح نعمل هلا راح نغطيها وراح نعمل الرز. وهلا الرز مثل ما شفتوا راح نعمله. حطينا له شوية زيت، وهلا حطينا شوية زبدة عليه، وراح نحط الرز عليه ونقلبه ويسخن. مثل ما قايل لكم كل مرة انه بنفضل نسخنه لحد ما يسخن، مشان يطلع مفلفل معنا، ونحركه شوي من هون. طبعا انا في له مي، الميه تبعت الدجاج انا سايب له اياها يعني عاملها. هلا راح نحط له بس رشه ملح لإله، وبنحط عليه الشوربه لما يسخن ونحن عم نقلبه. وهلا راح نحط الليمون على الصلصه، على الدجاج، الليمون اللي عاصره، ونسيبه يغلي مع نفسه شوي
مشان ياخذ الطعمه، مشان لا يخليه مرمر كمان كثير الليمون فيها. شايفين الرز خلاص حنحط فوقه المي مشان يطلع نسمع الطشه تبعيته. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل ما وحطينا البطاطا على النار بقلب الفرن، بس نستناها لتستوي، والرز هي كمان حنستناه ليستوي. وبعدين والليمون شفتوا لما ضفناه على الدجاج، وحنستناهم كلياتهم عقبال ما يستووا لنغرف، لحد ما نغرف. يا سلام يا سلام، الله الله عليك يا شيف طارق. بسم الله ما شاء الله. هي الدجاج بالليمون مع البطاطا بالفرن وبالرز، والرز جنبها. ومثل ما كنتم شايفين بسم الله ما شاء الله خلصناها اليوم. كانت حلقة يعني نوعا ما خفيفة، وبنفس الوقت عملت شغلة جديدة تقريبا، دجاج بالليمون. مثل ما قلت لكم البهارات بهرناها وحطينا معها بودو غرنيل للباقة العطرية، وحطيناها بقلب الفرن من ساعة لساعة ونص أو ساعة مقبولة. بعدين طلعوها خليها تبرد، وطبقوا الصلصة، وتروحوا حاطين الحتت فيها تبعية الدجاج، وبناخد منها العظم، وبناخد الباقة العطرية، وبنعمل منها الصوص يلي عملناه وطبقناه معاه قدامكم مع البصل المفروم الناعم والجزر. وبعدين ذوبنا 4 معالق او 3 معالق نشا، وعملناهم مثل ما انكم شايفين. وهلا جينا عدو بسم الله الرحمن الرحيم. يا سلام يا سلام، صوص والله. والرز زياد لولو، انا جيت الاول. يلا ثواني بس. مثل ما نكون شايفين. مين اللي حياكل؟ انا الدجاج. يلا يا بطني. اوعى تقولوا لي يا بطني. ليه بطني اتبلت مي. اوعى تقولي لي ايه؟ شايفين رايح حنيفة. هاي الصدر اللي بيقولوا عليه قاسي. خلي زياد الاول. يلا يا زياد. بسم الله الرحمن الرحيم يا بابا. خلي سخنة يا زياد. وهي للولو. بسم الله الرحمن الرحيم. تحفة. وهي لزيزو. وهي للولو. الرز. وباقي بابا. مش هتدوق البطاطس. لا هدوق البطاطس. انا عايزه ادوق. بس ندوق الاول بابا الرز. كيفاش تديني بطاطس؟ انا حاضر. حلوه شيف طارق. تسلم ايدك يا شيف طارق. بتدوب بالبق. يلا. طب انا عايزه واحده. يلا هاي واحدة لولو كمان. بحب الحاجات دي. جزر. يلا هاي الجزر يا لولو. يلا. هاي الجزر. وهي البطاطس لزيزو. يلا. وهي البطاطس لبابا. ايه بابا ليه عم تنطي؟ يلا تعالوا نقول لهم للساده المشاهدين. تعالوا هلا ناكل مع بعضنا. نقول لهم للساده المشاهدين ان شاء الله صحه وانا على قلبي حياتكم. اعملوا لايك كتير. واعملوا لايكات كتير مثل ما قلت لكم. اعملوا لايك، وفعلوا الجرس والاشتراك بالقناه وليوصلكم كل جديد. اخيرا بقى قلت فعلوا الجرس. انا اللي كل شويه اقولها. اخيرا كل شوي فعلا زياد بذكرني فيها. يا ريت ما تنسونا من اللايكات الحلوه تبعتكم اللي هي كتير مثل ما قلت لكم عليها لما، مشان تفعلوا الجرس وتشتركوا بالقناه، والكومنتات الحلوه تبعتكم. وان شاء الله الف صحه وهنا. لو في اي كومنت على الشيف طارق، على اكل الشيف طارق، يا ريت تكتبوا لي من تحت بالكومنتات،
وانا بجاوبكم وبرد عليكم. ست فاضله بالحلقه اللي فاتت او اللي قبلها تبعت اللحمه بالصينيه ورديت عليها. يا ريت نتفاعل مع بعض، ولو في اي شيء انا جاهز له، وان شاء الله صحه وهنا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. باي باي باي. باي.